السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذنا صف الأول الابتدائي، معكم الست عهود من مدرسة محمد الباقر. اليوم درسنا هو مقارنة الأعداد حتى 20. احنا أخذنا بالدروس السابقة مقارنة الأعداد هي أكبر أو أصغر أو يساوي. كنا نعرف علامة الأكبر، علامة الأصغر، وعلامة اليساوي. مثلا ايش عندنا؟ 6 و9. 6 أكبر أو أصغر من التسعة؟ الستة أصغر من التسعة، إذا نخليها علامة الأصغر، علامة الأصغر. كمان زين عندنا هنا 4 و1، 4 و1. يا هو الأكبر 4 لو الواحد؟ أكيد كنا نعرف إنه الأربعة أكبر من الواحد، نخلي علامة الأكبر على اليمين على الأربعة. تمام؟ زين هنا عندنا 7 ب7. إذا اثنيناتهم متشابهات متساويات إذا نخلي علامة يساوي، نخلي علامة يساوي. هاي كنا نعرفها احنا وماخذيها بالدروس السابقة. اليوم شنو؟ اليوم عندنا مقارنة الأعداد حتى 20، يعني من 11 لل20. زين ايش عندنا احنا؟ عندنا مثال، هنا مثال مثلا عندنا 16 وهنا عندنا 14. زين 16 و14 شلون نعرف يا هو الأكبر؟ نباوع على آحاد العدد، نباوع على آحاد العدد. آحاد ال16 هي ال6 وآحاد ال14 هي ال4. آحاد ال16 ال6 وآحاد ال14 4. زين يا هو الأكبر؟ ال6 لو ال4؟ ال6 لو ال4؟ نعرف احنا انه ال6 اكبر من ال4، اذا نضع علامة الاكبر على اليمين على ال16. 16 اكبر من 14. زين اذا اخذنا 11 وهنا اخذنا 13. زين هنا على اليمين قلنا نباوع، انتبهوا ماما، نباوع على اليمين على الواحد، يعني على آحاد العدد، على آحاد العدد. من آحاد العدد بالرقم 11 هو الواحد. هنا من آحاد العدد بالرقم 13 الثلاثة. إذا علامة الأكبر على اليمين، علامة الأكبر على اليمين على ال13. ليش؟ لأن هي أكبر، لأن هي أكبر. زين إذا مطينا هنا 14 وهنا 14 نباوع على آحاد العدد 4 هنا وهنا الآحاد أهم 4. إذا متساويات، إذا متساويات شو نخلي؟ نخلي علامة يساوي، نخلي علامة يساوي. تمام؟ زين هنا ايش عندنا بعد مطينا؟ 12 ومطينا 14. 12 14 نباوع شنو؟ نباوع على آحاد العدد. آحاد العدد ايش قد هنا؟ الآحاد 2 وهنا الآحاد 4. يا هو الأكبر؟ الاثنين لو الأربعة؟ الأربعة أكبر. إذا الاثنين شنو؟ الاثنين أصغر من الأربعة. إذا يا علامة نخلي علامة الأصغر، نخلي علامة الأصغر. لأن احنا ايش قلنا ماما؟ قلنا نباوع على آحاد العدد، إذا آحاد العدد أصغر أو أكبر نخلي العلامة، أما إذا متساوي أيضا نضع العلامة المناسبة له. زين هنا باوعنا على الرقم 12، باوعنا على آحاد العدد. ايش قد الآحاد؟ 2 وهنا الآحاد 4. إذا الاثنين أصغر من الأربعة. الأرقام الثانية اللي عندنا هي 19 و16. 19 و16 ايش قلنا احنا؟ أهم شيء تباوع على آحاد العدد. هنا الآحاد 9 وهنا الآحاد 6. هنا 9 وهنا 6. إذا يا هو الأكبر؟ يا هو الأكبر؟ الأكبر ال9. إذا علامة الأكبر على اليمين على 19. علامة الأكبر على اليمين على 19. 19 أو 19 هي أكبر من 16. وشكرا لكم.